عراقالحرية.com. حضرنا انا وصاحبي نبحث عن الكنوز على منطقة مقطوعة قريبة من الحدود. المنطقة مقطوعة سكانها هربوا منها لان المنطقة مسكونة، كل طبها ما يطلعها. وصلنا المنطقة لقينا جسر قديم، شكل الجسر متروك مسدود بقطعة سيم. قصيت انا سيم وعلى الجسر مشينا، واول ما مشينا الجسر تحرك فينا. ركضنا احنا بسرعة عبرنا على ذيك الصفحة، شفنا مدرسة مهجورة كل البوب فيها مفتحة. شفنا احنا مقبرة، شفنا ناس مبترة، شفنا الجثث متناثرة يمكن فقدت الذاكرة. شفنا اسمي الرسم على الحيط بلون الدم، شفت صاحبي منصدم ويأشر على الاسم. فجأة القاعة اهتزت فينا، فجأة كتفت رجلينا، حسيت انتهينا، ركضنا وتخبينا. جيت ورجلك للموت، اريد اسمع لك اي صوت. جيت ورجلك للموت، اريد اسمع لك اي صوت. عراقالحرية.com. طلعنا من هذا المكان بسرعة، الشياطين متمة ترى راح تصير بينا خرعة. مكان مسكون احس نفسي مسجون، والدنيا هسه غربت علينا راح يخون. امام لحظة شوي ترى افكاري مشدودة، والدنيا صارت ظلمة وكل المداخل مسدودة. امام ادفعني خلينا نكمل للاخير، والمصير هو واحد اكيد راح يصير. اكو واحد يهمس لي ويقول لي ما راح يطلعون. عمر امشي بسرعة احسهم ورانا يمشون. هذيك مو باب تعال خل نفوت بيها، لا خل نفوت بسرعة ونشوف شنو تاليها. طبينا من الباب يا ريتنا ما طبينا، شوف الثاني هيكل عظمي متوجه علينا. ضربتها اني دفرة بس بداخلي عندي خرعة، جريت همامه من الغرفة طلع بسرعة. جيت ورجلك للموت، اريد اسمع لك اي صوت. جيت ورجلك للموت، اريد اسمع لك اي صوت. عراقالحرية.com. ركضت ويا عمر لحد ما ابتعدنا عنه، مشينا احنا بسرعة على الباب لجينا منه. وصلنا يم الباب لقينا الباب مسدودة، نظرت لي فوق شفت في فتحة موجودة. عمر ساعدني تعال خلينا نطلع منها. اصعد على كتافي، تصعد على كتافي، تصعد على كتافي واطلع وانا اطلع وراك، وانا اطلع وراك، وانا اطلع وراك. جيت ورجلك للموت، اريد اسمع لك اي صوت. جيت ورجلك للموت، اريد اسمع لك اي صوت. This is Singing Production. عراقالحرية.com. حضرنا انا وصاحبي نبحث عن الكنوز على منطقة مقطوعة قريبة من الحدود. المنطقة مقطوعة سكانها هربوا منها لان المنطقة مسكونة، كل طبها ما يطلعها. وصلنا المنطقة لقينا جسر قديم، شكل الجسر متروك مسدود بقطعة سيم. قصيت انا سيم وعلى الجسر مشينا، واول ما مشينا الجسر تحرك فينا. ركضنا احنا بسرعة عبرنا على ذيك الصفحة، شفنا مدرسة مهجورة كل البوب فيها مفتحة. شفنا احنا مقبرة، شفنا ناس مبترة، شفنا الجثث متناثرة يمكن فقدت الذاكرة. شفت اسمي الرسم على الحيط بلون الدم، شفت صاحبي منصدم ويأشر على الاسم. فجأة القاعة اهتزت فينا، فجأة كتفت رجلينا، حسيت انتهينا، ركضنا وتخبينا. جيت ورجلك للموت، اريد اسمع لك اي صوت. جيت ورجلك للموت، اريد اسمع لك اي صوت. عراقالحرية.com. طلعنا من هذا المكان بسرعة، الشياطين متمة ترى راح تصير بينا خرعة. مكان مسكون احس نفسي مسجون، والدنيا هسه غربت علينا راح يخون. امام لحظة شوي ترى افكاري مشدودة، والدنيا صارت ظلمة وكل المداخل مسدودة. امام ادفعني خلينا نكمل للاخير، والمصير هو واحد اكيد راح يصير. اكو واحد يهمس لي ويقول لي ما راح يطلعون. عمر امشي بسرعة احسهم ورانا يمشون. هذيك مو باب تعال خل نفوت بيها، لا خل نفوت بسرعة ونشوف شنو تاليها. طبينا من الباب يا ريتنا ما طبينا، شوف الثاني هيكل عظمي متوجه علينا. ضربتها اني دفرة بس بداخلي عندي خرعة، جريت همامه من الغرفة طلع بسرعة. جيت ورجلك للموت، اريد اسمع لك اي صوت. جيت ورجلك للموت، اريد اسمع لك اي صوت. عراق. سوق الحرية.com. ركضت ويا عمر لحد ما ابتعدنا عنه، مشينا احنا بسرعة على الباب لجينا منه. وصلنا يم الباب لقينا الباب مسدودة، نظرت لي فوق شفت في فتحة موجودة. عمر.